اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. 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 أستغفر الله العظيم. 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 الكريم الرحيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم. يا حي يا قيوم. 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 اللهم اجعلني من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات ولا تجعلني من الغافلين والغافلات الذين آمنوا تطمئن قلوبهم بذكر الله. لا بذكر الله تطمئن القلوب. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. اللهم قل حاجاتنا
يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات اللهم حسن مرادنا يا محسن المرادات اللهم دفع بلياتنا يا دافع البليات اللهم اد ديوننا يا ذا الجلال والإكرام اللهم ابطل سحرنا يا رب العالمين اللهم اصلحنا واهدنا يا ذا الجلال والإكرام والنحو فاعلم لا إله إلا الله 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 حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله على النبي صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله على النبي صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله على النبي صلى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 نور الله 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 نور الله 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 نور الله നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ നിന്റെ നൂറിൽ ഞങ്ങളെ ചേർക്കല്ലാ അല്ലാ അല്ലാഹു അല്ലാ അല്ലാഹു അല്ലാ അല്ലാ അല്ലാഹു അല്ലാ يا موجود إلا الله يا موجود إلا الله يا موجود إلا الله يا ودود إلا الله يا ودود إلا الله يا ودود إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق وناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق وناصر الحق بالحق بالهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق ناصر الحق بالحق بالهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما خلق وهاتف ما سبق وناصر الحق بالحق بالهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مؤمن يا عزيز يا جبار يا جبار يا متقبل يا خالق يا بارك يا مصور يا غفار يا غفار يا وهاب يا رزاق يا فتار يا عليم يا ذا الجلال والإكرام. റഹീമായ കരുണക്കടലായ കാരുണ്യവാനായ റബ്ബേ, ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിൻ്റെ വിശദമാവും ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് അല്ലാഹുവേ, ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിൽ വന്നുപോയിട്ടുള്ള എല്ലാ തെറ്റുകുറ്റങ്ങളും പുറത്തു മാപ്പാക്കിക്കൊണ്ട് ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ചെല്ലിയതിൻ്റെ എല്ലാ വിശദമാവും എല്ലാ അമ്പിയാമുർസലീമുള്ള എല്ലാ ഔലിയാക്കളുടെ അല്ലാഹ് സുഹാബത്ത് സഹാദാക്കളുടെ എല്ലാ ഹദ്റാത്തുകളിലേക്കും നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. പടമത്ത് റസൂലുള്ളാഹിന്റെ ഹദ്റാത്തിലേക്ക് എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അവിടുത്തെ ദർജ ഫസീല വളർത്തണേ അല്ലാഹ്. അവിടുന്ന് ഇഷ്ടപ്പെട്ട ആശിക്യങ്ങളിൽ ഉൾപ്പെടുത്തി തരണേ അല്ലാഹ്. റഹീമായ റബ്ബേ, ഞങ്ങളുടെ എല്ലാവിധ പാവദോഷങ്ങളും പുറത്തു മാപ്പാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ മാതാപിതാക്കൾക്ക് ഉറ്റവർക്ക് ഉടയവർക്ക് അല്ലാഹ് നീ പുറത്തു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവേ, ഫിർദൗസിൽ ഞങ്ങൾക്ക് നീ ഇടം നൽകണേ അല്ലാഹ്. മുത്ത് റസൂലുള്ളാഹിന്റെ ചാരത്തെ ഞങ്ങൾ നീ എത്തിച്ചു തരണേ അല്ലാഹ്. നിന്റെ കണ്ട് സന്തോഷിക്കാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ ഭാഗ്യം നൽകണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുമ്മ റബ്ബനാ ആതിനാ ഫിദ്ദുനിയ ഹസന വഫിൽ ആഖിറതി ഹസനത വഖിനാ അദാബന്നാർ. ربنا تقبل منا دعاءنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.